أما التوحيد فحقيقته إفراد الله سبحانه وتعالى بخصائصه، حقيقته إفراد الله بخصائصه. وهذه الكلمة كلمة عربية وواضحة المعنى، جميلة المبنى، جليلة الدلالة، بل هي دالة على أعظم المقاصد وأجل الغايات. يقال وحد يوحد توحيدا. التوحيد هو الإفراد، وتوحيد الله سبحانه وتعالى هو إفراده بخصائصه سبحانه، خصائصه جل وعلا في ربوبيته، وخصائصه جل وعلا في أسمائه وصفاته، وخصائصه جل وعلا في ألوهيته. ودين الإسلام سمي توحيدا لأن مبناه على الإيمان بوحدانية الله سبحانه وتعالى في ربوبيته وأسمائه وصفاته وألوهيته. ولأجل هذا قال أهل العلم أخذا من كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم واستقراء لأدلة الكتاب والسنة، قال أهل العلم أن التوحيد الذي خلقنا لأجله ووجدنا لتحقيقه ينقسم إلى أقسام ثلاثة، أو هو ثلاثة أنواع: توحيد الربوبية، توحيد الأسماء والصفات، وتوحيد الألوهية. فهذه أقسام التوحيد الثلاثة. ولا يكون العبد مؤمنا بالله ولا موحدا له سبحانه وتعالى إلا إذا وحده في ربوبيته جل وعلا، وفي أسمائه وصفاته، وفي ألوهيته.